مر الطب عبر الزمن بمراحل تطور مهمة، واستطاع تقديم حلول حقيقية في الصحة والمرض. ممكن نقول إنه أول ما بدأ يتطور الطب بدأ بفهم أعضاء الإنسان بالتشريح والدراسة، وعلى أساسها حط خطوات الفحص والتشخيص للأمراض. بعدين مع اكتشاف أهمية التعقيم والقدرة على تخدير المرضى، تطور الجانب الجراحي في الطب. بعد كده استطاع العلماء رؤية الميكروبات وفهم دورها، وعلى أساسها تم العلاج الكثير من الأمراض والقضاء على بعضها الآخر. بعدين جاءت الثورة الإشعاعية ليكون لها بصمة كبيرة في تشخيص الأمراض بدقة وسهولة حتى في مراحل مبكرة. ومع التوسع في علم الطب استعان الأطباء بعلم البحوث، فصار أي علاج يتم تقييمه بالتجربة والبرهان، وبذلك تكون أقرب ما يكون للصحة. وهذا ساهم في توحيد الممارسات الطبية والخطط العلاجية بين الأطباء حول العالم. وبتطور التكنولوجيا المستمر ازداد فهم الأطباء للأشياء اللي بتحصل داخل جسم الإنسان وكيف تتواصل الخلايا مع بعض، وهذا أدى إلى تطور كبير في الأدوية وعلم المناعة والسرطان. وها نحن اليوم نصل لمستجد آخر نتوقع أن يحدث طفرة جديدة في علم الطب، وهو العلاج ليس بالأدوية بل بالخلايا. نسمع كثير عن الخلايا الجذعية ويمكن نفهم شيء أو اثنين عنها، لكن تظل الفكرة غير واضحة المعالم لدى الكثير. خلينا أول شيء نبدأ بتوضيح مبسط عن الخلايا الجذعية. كلمة جذعية مأخوذة من كلمة جذع، زي جذع الشجرة. والسبب في استخدام هذا المصطلح إنه زي ما كل شجرة تبدأ بجذع وبعدين ينمو ويكون كل غصن وكل ورقة وكل ثمرة في هذه الشجرة، في المقابل فإنه كل إنسان بدأ بخلية واحدة، وهذه الخلية انقسمت وكانت مصدر كل عضو وكل نسيج في الجسم بعد ذلك. هذه الخلايا الجذعية هي خلايا غير متخصصة، لكن لها الإمكانية أنها تتحول لخلايا متخصصة وتبني أجزاء الجسم المختلفة بحول الله. يتم الحصول على الخلايا الجذعية هذه من الأجنة، لكن هذا مو المصدر الوحيد، لأنه وجدوا أنه ممكن يستخرجوا خلايا جذعية من جسم الشخص البالغ. من أشهر أماكن استخراجها من نخاع العظم أو من النسيج الدهني للجسم. يمكن ما يكون لها نفس قدرات الخلية الجذعية الجنينية، لكنها برضو خلايا غير متخصصة ممكن تنقسم لخلايا أخرى. تخيل لو إننا نقدر نتحصل على خلايا جذعية وبعدين نحولها لخلايا كبد ولا خلايا قلب ولا بنكرياس ولا خلايا عصبية ونصلح بيها أي نسيج تالف عند المريض. تخيل كم مرض مزمن ما له علاج اليوم هنستطيع نعالجه. أصلا هل نحتاج نتخيل ولا هذا الواقع نعيشه؟ انت لو سويت بحث سريع في الانترنت هتلاقي انه في كثير من المراكز تعلن عن انه عندها علاج للكثير من الأمراض المزمنة يعتمد على الخلايا الجذعية. الغريب في الموضوع انه الواحد كمان يلاقي الكثير من التحذيرات المستمرة من الأطباء. هل الموضوع فعلا عبارة عن تضارب مصالح؟ تبى تعرف ليش هذا الجدل موجود وإيش أسبابه الحقيقية؟ خليني أقول لك. تفتكر موضوع السلم والتعبان اللي تكلمنا عنه في حلقة سابقة؟ لو ما شفته ممكن ترجع له من الرابط. لما يكون عندنا علاج جديد يحتاج يمر بمراحل قبل ما يستخدم على الناس. القفز من تجارب المعمل للتجارب على البشر غير مقبول لا علميا ولا أخلاقيا، وفي مخاطرة مجهولة لا يقبلها الطب. هذه هي أصل المشكلة. لا شك أن الخلايا الجذعية تقدم أمل كبير لعلاج أمراض كثيرة والكل متحمس لها بما في ذلك الأطباء، بل إنه الخلايا الجذعية لها استخدامات طبية معتبرة أصلا. فبعض أمراض الدم مثلا يكون علاجها بزراعة خلايا جذعية. فكرة استخدام الخلايا الجذعية لعلاج الأمراض سهلة التصور من الناحية النظرية، تعطي الانطباع أنه ممكن تكون العلاج السحري لكل مرض ممكن نتخيل. لكن في الحقيقة وقت التطبيق الموضوع مو بهذه السهولة، لأنه الموضوع ما يقتصر على استخراج الخلايا الجذعية. التعقيد في الموضوع يبدأ بالتعامل مع هذه الخلايا بأنواعها المختلفة وبعدين توجيهها بشكل صحيح حتى تكون الخلايا اللي نحتاجها، والأصعب هو توصيلها للمكان اللي نحتاجه داخل الجسم مع المحافظة على أنها تكون حية. هذا غير أن احنا نحتاج نتأكد أن الخلايا هذه ما هتتغير مع الوقت لخلايا غير مرغوب فيها. وعشان كده الأطباء بيحذروا من الاستعجال في استخدام الخلايا الجذعية. عشان أوضح لك شكل المشاكل اللي ممكن تنتج، نشرت أحد أشهر المجلات الطبية New England Journal of Medicine حالة مسجلة لشخص يبلغ من العمر 66 سنة. هذا الشخص تعرض لجلطة في المخ. ذهب هذا الشخص لأحد المراكز اللي تروج للعلاج بالخلايا الجذعية للناس اللي عندهم مشاكل الجلطة، فتم حقن خلايا جذعية داخل العمود الفقري في الظهر. وبعد فترة من الزمن انتهى به الحال بزيادة في آلام الظهر، وتطور الأمر إلى أن أصابه شلل نصفي كامل، واكتشفوا أنه سبب المشكلة هو ورم ظهر في مكان حقن هذه الخلايا.
هذا مو التقرير الوحيد، فهذا تقرير آخر عن تحول خلايا جذعية إلى ورم في الكلى بعد حقنها بدعوى معالجة مرض أصاب هذه الكلى. وهذا تقرير آخر ل3 أشخاص أصابهم العمى بسبب استخدام خلايا جذعية لمحاولة علاج ضعف نظر. إيراد هذه التقارير لا يعني إنه العلاج بالخلايا الجذعية ما له مستقبل، بالعكس، أنا بس أبغى أوضح لك إيش هو السبب اللي يجعل الكثير من الأطباء والجمعيات الطبية يحذرون من التسرع باستخدام الخلايا الجذعية دون استكمال مراحل البحث العلمي. لكن هذه نص الصورة، لأنه من الجهة الثانية تلاقي هذه المراكز اللي بتروج للعلاج بالخلايا الجذعية عندها قصص نجاح، والواحد أحيانا يسأل نفسه بما إنه في حالات ناجحة إذن ليش نتجاهل الفوائد؟ كل شيء في الطب فيه عيوب. من هنا نوصل للإشكال الثاني، هذا الإشكال بيحصل فيه ترويج للوهم، وهو متستر بشعارات البحث العلمي واستخدام آخر التقنيات والمساهمة في تطويرها. خلينا ناخذ مثالين من أرض الواقع. أول مثال استخدام الخلايا الجذعية لمعالجة مرض السكري. من سنين والباحثين بيحاولوا ينتجوا خلايا تنتج الأنسولين من خلايا جذعية. التقدم كبير في هذا المجال، وبالفعل استطاعت بعض الفرق البحثية الوصول لهذه النتيجة، لكن لا زال في تحديات. منها على سبيل المثال لا الحصر إنه قدرة هذه الخلايا على إفراز الأنسولين أضعف من قدرة خلايا البنكرياس، وإنه في مشاكل في محاولة زراعتها في الجسم بدون ما يرفضها الجسم أو يحاول قتلها. وعشان كده كل فريق عمل تجاربه في المختبر، بعدين على الحيوانات، والآن في تجارب على المتطوعين من المرضى. لكن لما تنظر للكثير من المراكز اللي بتروج لعلاج السكري بالخلايا الجذعية تلاقيهم سالكين طريق مختلف تماما. نلاقي مثلا إنهم يستخدموا أنواع من الخلايا الجذعية لم يثبت إلى الآن إنها قادرة على الوصول لخلايا تنتج الأنسولين أصلا، ولم يثبت إنها قادرة على الاستقرار في البنكرياس حتى لو تم حقنها فيه. الشيء الوحيد المعروف عنها إن لو تم حقنها في مريض سكري من النوع الأول فإنها وبشكل مؤقت تشغل الجهاز المناعي من محاربة البنكرياس، فيرجع البنكرياس يشتغل مرة تانية ويهيئ للمريض إنه تشافى من السكري، لكن هذه فترة مؤقتة، وبهذه الطريقة بيتم خداع الناس. طيب هل إحنا نعرف إيش اللي بيصير بالضبط لهذه الخلايا؟ فين بتروح؟ في أي عضو بتستقر؟ هل ممكن في المستقبل تتحول الخلايا هذه لخلايا غير مرغوب فيها؟ ما نعرف. ليش؟ لأنه الموضوع ما درس بشكل كافي، وما تم اتباع النهج العلمي الصحيح قبل استخدام هذه الخلايا على البشر بهذه الطريقة. ناخذ مثال تاني، خشونة المفاصل. استخدام الخلايا الجذعية لمحاولة ترميم المفاصل برضو من المواضيع اللي الباحثين بيحاولوا يوصلوا فيها النتيجة، والأبحاث عن الموضوع ده كل سنة عن سنة في ازدياد. بعض الأبحاث يرجح الفائدة، لكن بعضها الآخر يرجح عدم وجودها، لأنه دائما في تساؤل، هل المرضى اللي بيحسوا بتحسن بعد حقن الخلايا الجذعية في مفاصلهم فعلا بيتحسنوا بسبب الخلايا هذه، أو إنه العناية الطبية اللي بتلقوها والتمارين اللي بتصاحب هذه العمليات لها دور في تحسنهم، أو إنه الموضوع فيه توهم؟ جواب السؤال هذا صعب، وعشان كده جات مجموعة من الباحثين وعملوا دراسة مهمة اختاروا فيها مرضى عندهم ألم في ركبتينهم بسبب خشونة المفاصل. في هذه الدراسة هيتم حقن الخلايا الجذعية في واحدة من الركب، وهيتم حقن موية وملح في الركبة الثانية، ولن يتم إخبار المرضى أي ركبة تلقت أي علاج، وهيتابعوا ويشوفوا الفرق في الإحساس بالتحسن بين الركبتين. إيش تتوقع كانت النتيجة؟ لا يوجد فرق. كل المرضى وجدوا تحسن في الركبتين بشكل متساوي. هذا يحط تساؤل كبير جدا عن فائدة هذه الخلايا لمرضى خشونة المفاصل. إلى وقتنا الراهن لا يوجد ما يكفي من دلائل يمكن الاعتماد عليها لمعالجة خشونة المفاصل بالخلايا الجذعية. وهنا أشيد بالبيان اللي أصدرته الجمعية السعودية لجراحة العظام اللي توضح فيه ملابسات هذا الموضوع، إن المراكز اللي تقدم العلاج بالخلايا الجذعية بمقابل مادي لا تتردد في تضخيم إنجازاتها والتغاضي عن الحالات التي لم تنجح أو أصابها ضرر، ولأنها لا تقوم بالعلاج ضمن إطار البحث العلمي لا يوجد عليها أي التزام في حصر تلك الحالات أو التبليغ عن النتائج بشفافية. التجارب العلمية هي أساس تقدم الطب، وأكيد العلاجات الجديدة في يوم من الأيام كانت عبارة عن علاجات تجريبية، والمرضى اللي بيشاركوا في هذه التجارب ممكن يكونوا هم من أوائل الناس اللي يستفيدوا من هذا العلاج الجديد. فحتى لو أنت كمريض حابب تجرب أحدث ما توصل له العلم من علاج وتشارك في أحد هذه التجارب، لازم تتأكد إنك في المكان الصحيح ومع الفريق الصحيح. تأكد إنه هذا الإجراء الطبي بيتم تنفيذه في مركز طبي معروف أو في مستشفى أكاديمي معتبر، وإنه هذا الإجراء بيتم ضمن إطار دراسة بحثية أنت فيها متطوع، ليس مطلوب منك أي أجر مادي، وإنك في مقابل ذلك هتنال المتابعة اللازمة اللي يلتزم بها هذا المركز الطبي، لأنه العلاج لا يزال تحت التجربة. ابحث في المواقع الطبية المعروفة بأسماء الباحثين اللي موجودين، وتأكد أنهم قاموا بالخطوات السابقة من البحث العلمي وتوصلوا لنتائج جيدة تسمح لهم بالبدء في تجربة هذا العلاج عليك كمريض متطوع.
هذه الخطوة مهمة ومو سهلة، فاستعين بمن تثق بهم من الأطباء لتحليل وتقييم الأبحاث المنشورة من هؤلاء الناس. أتمنى أكون قدرت أعطي الموضوع حقه من التوضيح، لأنه للأسف في اعتقاد شائع أنه التحذير من الخلايا الجذعية يعكس خوف شركات الأدوية والأطباء من اكتشاف علاج جديد. هذا الكلام يسهل خداع الناس به، لكنه في الحقيقة من الأعذار المضحكة لمن يدرك تاريخ الطب. فبنظرة سريعة لتاريخ الطب الحديث يدرك الشخص أن التغييرات اللي طرأت على المجال الطبي لم تتوقف، بل أنه علاجات الأمس القريب لم تعد موجودة اليوم، وأمراض الأمس تم إيجاد علاج يقضي عليها، وتخصصات اليوم لم يكن لها وجود قبل سنوات قليلة. الطب في تغير مستمر. موضوع تعارض المصالح وحرب شركات الأدوية لأي علاج جديد كذبة كبيرة تستغل كثيرا للمصدقين بنظريات المؤامرة، لأنه طريقة عرض وإبراز أي علاج جديد هي البحوث العلمية. أقصى ما يمكن تسويه شركة أدوية متضررة من وجود علاج جديد هو دعمها لأبحاث أخرى تحاول إيجاد استخدامات جديدة للعلاج اللي تقدمه، لا أكثر ولا أقل. بعدين لو إنه شخص استطاع فعلا تحويل خلايا جذعية لخلايا تنتج الأنسولين، ومن ثم استطاع علاج مرضى السكري، يكفي نشر هذا في مجلة علمية، وأول من سيبحث عنه هم مقدمو جائزة نوبل للطب بأنفسهم. هذا غير الشركات العديدة اللي هتبدي استعدادها لإنتاج العلاج الجديد اللي هو اكتشفه. ستستمر الأبحاث حول الخلايا الجذعية، وربما في المستقبل القريب نتوصل لعلاج نهائي لأمراض مثل السكري ومشاكل الأعصاب والمفاصل وغيرها. لكن إلى ذلك الحين ثق في المصادر الرسمية، ولا تعرض نفسك لمخاطرات لا تعرف أبعادها، وكن واعيا. الشكر الجزيل للدكتور أحمد العسكر والدكتور حمد ياسين والدكتور محمد العطاس على مراجعتهم محتوى الحلقة العلمي، وأتمنى تكون الحلقة أعجبتكم وأفادتكم، وأسعد دائما بتعليقاتكم واقتراحاتكم على صفحات التواصل الاجتماعي. ألقاكم في الحلقة القادمة، في أمان الله.